محمد عمرو شريف. أنا سايكايتريست أو طبيب نفسي في جامعة ييل يونيفرسيتي في أمريكا، و ريسيرش فيلو أو زميل زميل. زميل بحثي في الجامعة هناك، وبرضه بخلص البي اتش دي بتاعتي في كولابوريشن ما بين ييل يونيفرسيتي وما بين جامعة في نيويورك اسمها داون ستيت يونيفرسيتي. الشغل الاساسي بتاعي ليه علاقه بالامراض النفسيه. هو النفسيه مشكله كبيره قوي، بتاثر على عدد كبير جدا من الناس، ولو ادينا مثال مثلا زي سكيزوفرينيا او زي مرض الفصام، نسبه الاصابه بيه حوالي 1%. من كل 100 شخص في واحد عنده المرض دوت. وللاسف الامراض النفسيه مش بتاثر بس على المريض، بتاثر برضو على العيله ككل، لان سواء ما بيقدرش يشتغل او الادويه غاليه او المتاع، الاعراض بتاعتها نفسها بتاثر على العيله. وفي نفس الوقت الامراض النفسيه معقده جدا، هي في فاكتورز كتير قوي بتاثر فيها، من حاجات بيولوجيكال، حاجات سايكولوجيكال، حاجات سوشيال، وايفن حاجات السايكولوجيكال والسوشيال بتبقى بيولوجيكالي ميديتد. ففي areas او centers في البرين that can perceive او بتقدر تدرك الفاكتورز السيكولوجيه او الفاكتورز المجتمعيه. فاندرستاندينج النيوروبيولوجي او البيولوجيا العصبيه بتاعه الامراض النفسيه امر معقد. غير كده الامراض النفسيه بتاثر على كذا مستوى، على مستوى الجينات، بعد كده على مستوى الخلايا العصبيه، بعد كده على مستوى الشبكات العصبيه اللي بتتعامل ما بين الخلايا العصبيه دي. فعشان خاطر او نتيجه لهذا الكم من التعقيد، مش بالسهوله ان الواحد لو انا قاعد كده بورقه وقلم بحاول افهم الانتراكشنز ما بين الديفرنت فاكتورز دي، موضوع معقد جدا. وده احد الاسباب اللي خلت يبقى في relatively new kind of science، هو من اوائل الخمسينات بدا، اللي هو computational neuroscience او استخدام الكمبيوتر سيميوليشن، استخدام المحاكاه باستخدام الكمبيوتر عشان خاطر نفهم ازاي ال different proteins بتinteract في السينابس او اللي هي الوصلات ما بين الخلايا، وازاي السينابس ما بين الخلايا المختلفه بتتراكت مع بعض، بعد كده ازاي الشبكات العصبيه المختلفه بتتراكت مع بعض. واحنا بنقدر باستخدام كمبيوتر مودلز ممكن تكونوا شفتوا حاجات شبيهه المحاكاه في محاولة فهم ايه اللي بيحصل العربية لما في حادثة، بدل ما نخبط عربية ونحسب الأضرار بتاعتها على العربية، بنقدر نعمل الكلام ده كله بستخدام الكمبيوتر، فما بيبقاش فيه أي أذية. نقدر نشوف تأثير القوى المختلفة أو الفورسز المختلفة على أجزاء العربية المختلفة، ونقدر إن إحنا لو حطينا المادة الفلانية في جزء من العربية ده هيأثر إزاي على ناتج الحادث من العربية. فاحنا بنقدر نعمل حاجه شبيهه كده للامراض النفسيه. والتركيز بتاعي على مرضين، على السكيزوفرينيا او الفصام، وعلى الدبريشن او الاكتئاب. المرضين دول بنقدر ان احنا سواء في مرضى او في اشخاص مش مرضى، يعني healthy controls، ان احنا بنقدر to induce psychosis او بندي مواد سواء intravenous او بالفم بتقدر تعمل حاجه شبيهه بالفصام لمده ساعتين ثلاثه، واثناء ده بندرس التغيرات اللي بتحصل في المخ عن طريق رصد التغيرات اللي بتحصل في electricity of the brain، او باستخدام الاي جي او electroencephalogram، اللي هو اللي بنحط الكترودز على السكالب بتاع الشخص او على راس الشخص، تقدر تريكورد التغيرات الكهربائيه اللي بتحصل. وبنحاول ان احنا باستخدام الموديلنج احنا نفهم ليه المواد دهيت لما اديناها لهذا الشخص ادت للاعراض اللي احنا شفناها. الفيلد انا رايي يعني has a great promise، لان عشان خاطر الكومبلكسيتي مش هنقدر ان احنا ندرس الامراض النفسيه من غير using computer simulations. وفي حركه كبيره قوي على مدار مثلا 20 سنه اللي فاتوا ان عايزين more psychiatrists يبقوا متدربين في المجال دوت. لو اتكلمنا على الموضوع ده بالذات هنا في مصر، الكمبيوتيشن نيورو ساينس مش محتاج انفراستراكشر قوي، مش محتاج يعني سيكونسينج ماشين، مش محتاج انيمال هاوسز، مش محتاج
محتاج مثلا الكترون مايكروسكوبس، حاجات غاليه قوي. انت مينلي محتاج يعني it's not the hardware, it's not the software, it's the brainware. محتاج ناس بتعرف تفكر بهذه الطريقه، ناس بتعرف تعمل programming، تفكر mathematically، تترجم ال questions biologically ديت into programming and mathematical problems that could be solved بعد كده بالبروجرام. فده ممكن بيتعمل في اي حته. احنا المعمل اللي انا شغال فيه بتاع الموديلنج، احنا عندنا المعمل فيزيكالي موجود في نيويورك، بس احنا عندنا ناس كولابوريتورز على بعد 200-300 كيلو، عندنا ناس شغاله في استراليا، عندنا ناس شغاله في كندا، احنا كلنا بارت من نفس المعمل. تبقى في اي حته and you're working، الناس دي بتبلش نفس البيبر واسامي الناس محطوطه على نفس البيبر. فبالتالي ده لو يعني من احد الادوار بتاعه الواحد انه يحاول يعرف الناس اكتر على الفيلد، يحاول يعرف الناس على ازاي يبداوا يخشوا فيه، لان وانس ان حد عنده البروجرامينج سكيلز والنولج بتاع الموضوع ده ممكن تشتغل من اي حته، ممكن تشتغل with very big universities وانت في مكانك. So I think it has a great potential لو حد interested يخش في الريسيرش. افتكر انت محتاج سيرفرز برضه عشان يعني even موضوع سيرفرز في حاجات الايام دي مثلا زي امازون مثلا بتديك ability انك ممكن تهاير منهم تايم computing تايم عندهم. في حاجات even بتديك for free، يعني في University of San Diego في Neuroscience Gateway it's a super computer for free، بتعمل account وبيدوك عدد معين من computing hours وعدد معين وكم معين من memory that you can store. يعني even without servers you can still start doing work. مش هتعمله على اللابتوب بتاعك، اللابتوب بتاعك يعني you're gonna connect to super computers في حتة تانية and you can do stuff. بس كويس اصلا الموضوع حتى يعني انت بكالوريوس صح؟ انا بكالوريوس طب فهو بيزيكلي يعني كويس ان انت اخدت الروت اللي هو مش الروت بتاع الطب التراديشنال قوي هنا، يعني انت اخدت شويه وده السبب ان انا يعني باك جراوند بتاعي في الماثيماتيكال بروجرامينج كان ضعيف، عشان كده الواحد قرر انه ياخد PhD في الهندسه الحيويه عشان خاطر to start from the very beginning mathematics and programming from scratch، عشان خاطر يبقى الواحد عنده باك جراوند كافي لحاجه زي كده. يعني من غير الكلام ده هبقى مجرد end user بس مجرد استخدم الريسيرش بتاع الناس، ما اقدرش اعمل my own original research. كان الموضوع كان صعب بقى وانت بتتعلم من for sure كان very frustrating ان انا واحد يعني لغه جديده جدا وبعالج مثلا عيانين الصبح، فالناس بتيجي تسالني في اسئله، وبعد كده بعد الظهر قاعد مع ناس عندهم 19 سنه بتعلم منهم وبتعلم معاهم programming from scratch. كانت يعني frustrating في الاول، بس في نفس الوقت I think it has been an interest بالنسبه لي من وانا في سنه 5 او سنه 6 الواحد realized how complexity of biology بالذات of neuroscience محتاجه computers understand it more and more. بس هو سؤال يعني انت لما بتدي الدواء للهيلث بيشنتس عشان تمونيتور ايه اللي بيحصل لهم، بتاخدوا كل الانبوتس يعني انت بتدي له انبوت، بعد كده الاوتبوت ده انت بتاخده بعد كده بتعمل عليه كومبيوتيشن موديلنج بعد كده. بالظبط الاوتبوت بتاعنا بيبقى one of the outputs اللي بنشتغل عليه بيبقى التشينجز اللي في الالكتريك اكتيفيتي، والكمبيوتر مودلز اللي المعمل بتاعنا بيستعملها they are يعني they are not statistical models, they are actually mechanistic models. ففيها خلايا وفيها connections ما بين الخلايا دهيت، فبنقدر ان احنا actually to generate electric activity from the model. بعد كده بنقارن التغيرات اللي بتحصل في الاكتيفيتي في الشخص والتغيرات اللي بتحصل في الاكتيفيتي من الموديل. فاحنا kind of the readouts more or less are showing the same but are qualitatively similar. وجربت مثلا يعني انتوا بتعملوها على health patients، هل انتوا بتاخدوا actually ناس عندهم مثلا سكيزوفرينيا، ناس عندهم depression، وبتعملوا وبتمونيتور اي حاجه مثلا فيهم؟ يعني في البروجكت بتاع depression يعني في recent advance من حوالي 7 أو 8 سنين an antidepressant بيعطى intravenously that can improve depression في خلال 24 ساعة. وده يعني عادة للأسف مضادات الاكتئاب بتشتغل بعد حوالي من 3 ل 4 أسابيع، فإذا عندك حاجة بتشتغل في أقل من يوم this was a breakthrough. احنا بنحاول دلوقتي نعمله، احنا بنحاول نفهم ازاي ده بيحصل. في ستاديز كتيرة على الانيمالز، بس احد المشاكل بتاعت استخدام الانيمالز في psychiatric disorders as psychiatric disorders
تقدرش انك تقول هو الانيمال ده عنده اكتئاب ولا لا، انا عنده مصاب ولا لا. فعشان كده الهيومن ريسيرش از فيري امبورتنت. فاحنا we're actually عندنا يعني we're just started حوالي 6 اشهر بروجكت ان احنا بنجيب human patients عندهم depression ونديهم المرض ونديهم التريتمنت دهوت and we recording EEG او النشاط الكهربائي للمخ يعني قبل ما ياخدوا الدواء 24 ساعه بعد و24 ساعه بعد الجرعه الثابته. وبنحاول احنا نعرف ايه التغيرات اللي بتحصل اللي ممكن تقول لنا ان الشخص ده هو هيستفيد من الدواء دوت، الشخص ده مش هيستفيد. وبعد كده بنحاول احنا نفهم ليه لما التغيرات دي حصلت العيان اتحسن using modeling. كده. طب انت شغلك بس لحد الموديلنج ولا يعني مثلا عادة مثلا شغلك مثلا انت بتعمل موديلنج بعد كده بتقول هو ده اللي انا عرفته، فمثلا فتيجي مثلا شركات مثلا ادويه بتحاول تديفلوب مثلا كومباوندز جديده وبعد كده تخش في السيركل دي ان انت تديهم الاوتبوت بعد كده هم يديفلوب وجرب تاني. لغايه دلوقتي ملناش دايركت ويز مع شركه ادويه، بس الواحد بيفكر فيه انك بتحدد potential targets certain disorder اللي هم ودي احد المشاكل ان للاسف مثلا على مدار ال10 سنين اللي فاتوا 70% من الفندنج للسايكاتريك ديسوردرز اتشال. الشركات الادويه are not investing in it يعني هم لقوا they have been investing billions of dollars and there is no returns. مفيش كل الادويه اللي طالعه مؤخرا اللي هو بيسموها يعني me too دواء بيعمل كذا ودواء موليكيول شبيه بيه وشبيه بيه there is no new advances. والشركات كلها شايفه ان مفيش انفستمنت قوي يعني it's not profitable ان هم تنفست في الموضوع ده. there's a 70% reduction of the funding في شركات كبيره الادويه طلعت بره خالص النيوروسايكاتريك ريسيرش. وده is their frustration ان احنا disorder is very complex احنا مش فاهمين. وده في رايي ده دور الموديلنج ممكن يجي يقول اوكي يا جماعه احنا عندنا عشان خاطر is very complex ففي حاجات intuitively مش هتبقى واضحه، بس احنا ممكن نقول ان ال4-5 تارجتس دول despite انكم ممكن تبقوا شايفين لا دول مش هيفيدوا في الدبريشن، بس احنا لا we have simulation that prove that this can help depression especially مثلا in certain subpopulation of patients. فهم يدوروا على molecules that can target these وبعد كده we can start going from there. ده هيرجع يعني اهتمام شركات الادويه تاني hopefully ده يعني ده اللي الواحد يعني a lot of the modeling people شغالين في neuroscience is hoping for that. طب انا عندي سؤال يعني هل يا ترى مثلا يبقى عندك داتا سيت كتيره جدا من patients هل يا ترى تقدر بعد كده من غير ما تبقى عايز تدي دواء لحد ممكن انت لوحدك مثلا using molecules جديده تقدر تيوز الداتا سيت دي انت تبريدكت او تاكسترابوليت مثلا تشوف ايه اللي ممكن يحصل ولا لازم تجيب patients؟ هو يعني انت فاهم قصدي قصدك to identify potential markers. هل محتاجين patients to identify potential markers؟ لو انت عندك داتا سيت كتيره وانت عندك كذا حد وشفت منه النتائج دي هل يا ترى يعني مثلا الويندو بتاع الفاريشن حتى بين الناس هو يعني not يعني actually unfortunately the brain is what is almost the most unique organ ما بين واحد والتاني. Inter-individual variations is extremely high ما بين شخص والتاني. having a bigger data set for مثلا the activity ده مهم، بس في نفس الوقت انت محتاج برضو large data set ل structural connections وده بيجي مثلا باستخدام MRI محتاج حاجات from على مستوى السيلز والساينابس وده مش هيجي غير مثلا من non human primates. ما ينفعش تاخد بايوبسي من from a human being. فانت الداتا سيت ده او a large data set من العيانين ده is one thing that can help you a lot. But in order to build your model you take data from different animal species. You kind of use the model to integrate كل data from genetic level, molecular level, synaptic level, cellular level, network level. You use the model to integrate كل الكلام ده into a quantitatively verifiable or something that you can test or verify quantitatively هل الدواء ده هيشتغل ولا لا. فالداتا سيت لوحده is not enough. بس كان في بروجكت غالبا زي كده ولا كان في بروجكت غالبا مابينج البرين؟ هو في طبعا البلو برين بروجكت سوري الهيومن برين بروجكت يعني الاتحاد الاوروبي على يعني من
حوالي 4 سنين ادوا 1 بليون يورو على مدار 10 سنين to simulate الاول كان بيقولوا the red brain and then the human brain. It's an outstanding project. في ما زال في عليه خلاف كبير قوي دي ترى هل هيبقى الريزلتس طالعه منه هتبقى حاجه of value ولا لا، بس هم مش فوكس على disorder mode. هم فوكس على the physiology of the cortex ازاي القشره المخيه اللي هي الحاجه much more developed في humans عن اي حيوان تاني. دي ازاي بتشتغل. هم they're not focused على disorder بحد ذاته. بس لا there's a big interest في using computer modeling in understanding psychiatric or neurological disorders. اوكي. وده بيسموه الكونكتور صح؟ The connector you can call it the connector, the connections between the cells. Yes. هو الاوتبوت بتاع الموديلنج ده بشكل على حسب الريسيرش كويشن اللي بتساله. بالنسبه لنا احنا since ان احنا we're trying to work on humans واقرب حاجه is the EEG فاحنا we tried to make it so that the model would be able to generate electroactivity patterns similar to الموجود في humans. بس ممكن مثلا ناس تبقى شغاله اكتر على levels بتاعت النيوروترانسميتر for example مثلا واكشولي يعني اللاب اللي انا شغال فيه في يونيفرسيتي is the يعني في kind of a famous neuron simulator اسمه neuron that is being developed and maintained في يونيفرسيتي في المعمل اللي انا شغال فيه. and they are not only بقى working على network level لا في groups شغال في one of the groups شغال على single cell simulations actually we published حوالي 3 سنين paper about calcium waves and how they propagate in a single dendrite. ودلوقتي recently بدأ try to extend it to the extracellular reaction and diffusion modeling. فيبقى عندك dendrite بعد كده مثلا you released مثلا هو مش اكتر على ischemia فالسيل بدأت تموت for example يحصل glutamate release فانت watching glutamate as it goes out from the dendrites into the extracellular space. ف depending على كان your research question على ايه الاوتبوت بتاعك اللي بيجي from your experiment. You design the model to get you something qualitatively. انت ممكن لو اشتغلت مع الجروب التاني ده ممكن تشتغل على بدل ما تقرا الويفز ممكن تقرا النيوروترانسميتر بالظبط neurotransmitter levels. تغير الموديل بتاعك بحيث ان هو يناسب حاجات تانية. وده يعني التعامل مثلا for example في ناس interested على calcium levels في النتورك ديت اللي بيحصل. ففي يعني الجروب بتاعنا published حوالي سنتين prefrontal cortex model يعني I think it's 1000 cells وجواهم الكالسيوم changes بتحصل ازاي والليفلز بتاعتهم. فيو كان يعني مش بس electrical بس كمان chemical او reaction diffusion.